السلام عليكم الناس الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بغيت نوريكم واحد المربى ديال الزنجبيل اللي كتشوفوا بالجينسين القشط الهندي وحبوب اللقاح. هذا يا البنات اول مره كنستعملو ولقيت المنافع ديالو فعاله، وبغيت نشاركو معكم ونبارطاجيه معكم. علاش لا؟ هو زوين بزاف يا الناس اللي فيهم امراض الجهاز التنفسي بحال الحساسيه وضيق التنفس والربو والسعال، ومزيان الامراض الجهاز الهضمي، حرقه والتهاب المعده والحموضه والغازات، والامراض الجهاز البولي، التهاب وتعفن المثانه، حريق وسيس البول، مسخن جنسي فعال، منشط للدوره الدمويه، مقوي للمناعه. هذا البنات داير عسل هو بالزنجبيل وغزال بزاف، جربته. هادو هما المكونات ديالو: الزنجبيل، الجينسين، القسط الهندي وحبوب اللقاح، وفيه حبه البركه. الطريقه ديال استعمال البنات: معلقه كبيره بعد الوجبات في مشروب ساخن، ومعلقه صغيره بالنسبه للاطفال ابتداء من 3 سنين. بالنسبه للناس اللي عندهم السكر والمراره، الناس اللي مرضين بالسكر والمراره ما يستعملوش. الصراحه زوينه البنات. هادو كتلقاو عند دوك صحاب العشابه. انا كنت كناخذوها هو، كنت كنديرو انا وولدي. شوف ما بقى فيه والو، ولكن ما شاء الله حنا كان فينا السعال وكانت فينا ديك الكحه ما كتطلعش، واستعملناه والصراحه لقينا فيه واحد النتيجه فعاله. كنت كناخذ انا معلقه كبيره كنديرها مع نص كاس ديال الماء سخون وكنشربو غير بالليل، وولدي كندير ليه معلقه صغيره مع نص كاس ديال الماء سخون وكنعطيه يشربو. وهذا الشيء كنا كنديروه الليل، بالليل كنا كنستعملوه وكنتغطاو مزيان وكنتبعوه، والحمد لله لقينا واحد النتيجه فعاله. شوفوا كيفاش داير، ما بقاش اخوتي. هانتوما كتشوفوا نتيجه فعاله. بغيت نبارطاجيه معكم بالنسبه للناس اللي ما عارفينوش. هانتوما هو هذا. الناس اللي فيهم البرد وما كتطلعش لهم الكحه، خذوا غير هذا من عند دوك صحاب الاعشاب، كيبيعوه راه فن. ولقيت فيه واحد النتيجه فعاله، على داكشي قلت نبارطاجيه معكم. وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، وما تنساونيش بلايك وما تنساونيش بابوني، ومع السلامه.